ميرسي. شو عبالك تاكلي؟ والله شكل هالفروج بشهي فروج مقمر مع بطاطا وثوم روعة. لا ما عبالي فروج، عبالي شي فيه رز. عندي حل بيرضي الطرفين. عندي باكج بتتضمن كل شيء قلتوه، فيها فروج غاز والله. وبقلبها بطاطا ورز وثوم وكبيس وسلطه، بس بالصالب 1,200,000. بدنا اياه لو سمحت. تكرم عينك، اهلا وسهلا فيكم. شكرا.